الرحمن الرحيم. يا أمة محمد، يا شباب أمة محمد، بين ذات التغيث، الأطفال يستغيثون. 10 حتى من الأطفال من 3 ساعات لم نستطيع إخراجهم، قربان الموت، قربان الأسد. تحفظ الألواح في مدينة دير الزور. وين النخوة؟ وين الأمة؟ وين الإسلام؟ إحنا بنات أمة محمد، نساء أمة محمد تستغيث، بنات أمة محمد تستغيث. وينكم يا أهل النخوة؟ وينكم يا أهل القرى؟ يا شباب أمة محمد بكل مكان، نحن نستغيث يا الله، نحن نستغيث. فهل لنا من مغيث؟ لا تردون على الحكام العرب، كلهم خونة، كلهم باعونا. احنا بنات أمة محمد، أعراب بنات أمة محمد يستغيثون. غياث المستغيثين أغثنا يا الله. بآليات بسيطة تقدرنا ننقذ 10 أطفال تحت الأمطار، تقدرنا ننقذ. شوفوا كل هالشباب، نخيرة ما في عندنا شباب، بس نريد ناس تدعينا، نريد مال، نريد سلاح، نريد معونات تكفي بيتهم استحوا على حالكم، استحوا على شرابكم يا حكام العرب. بنات أمة محمد تنتهك أعراضهم، حسبنا الله ونعم الوكيل. تنحر النساء والأطفال بالشوارع، ينحرون الشباب بالشوارع. شيعجوا الحرس الثوري أجا الدار. وينكم يا أهل القرى؟ يا قاعدين تخزنون الأسلحة، وينكم؟ أمن تبعتونا للسلاح؟ أمن شكون تستنون؟ تشوفون مجردات بالشوارع، تشوفون تتركون أعراضنا الأمن. لا متابعة سكوت، حرام عليكم. قتلى بالمئات والجرحى بالمئات، وما في كادر طبي. والله العظيم يا أطباء دير الزور راح تتحاسبون، أقسم بالله راح تتحاسبون. والله العظيم راح نعلقكم قبل ما صاروا أزلامه. أقسم بالله العظيم أسماءكم مسجلة والتاريخ سجل، والكل يشهد عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل عليكم يا حكام العرب. يا بالسم عليكم، ما بيكم نخوة ولا بيكم حمية ولا بيكم يقول لا واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأنتم يا مجاهدين الأمة، وأنتم يا شباب الأمة. الرحمن الرحيم. يا أمة محمد، يا شباب أمة محمد، بين ذات التغيث، الأطفال يستغيثون. 10 حتى من الأطفال من 3 ساعات لم نستطيع إخراجهم، قربان الموت، قربان الأسد. تحفظ الألواح في مدينة دير الزور. وين النخوة؟ وين الأمة؟ وين الإسلام؟ إحنا بنات أمة محمد، نساء أمة محمد تستغيث، بنات أمة محمد تستغيث. وينكم يا أهل النخوة؟ وينكم يا أهل القرى؟ يا شباب أمة محمد بكل مكان، نحن نستغيث يا الله، نحن نستغيث. فهل لنا من مغيث؟ لا تردون على الحكام العرب، كلهم خونة، كلهم باعونا. احنا بنات أمة محمد، أعراب بنات أمة محمد يستغيثون. غياث المستغيثين أغثنا يا الله. بآليات بسيطة تقدرنا ننقذ 10 أطفال تحت الأمطار، تقدرنا ننقذ. شوفوا كل هالشباب، نخيرة ما في عندنا شباب، بس نريد ناس تدعينا، نريد مال، نريد سلاح، نريد معونات تكفي بيتهم استحوا على حالكم، استحوا على شرابكم يا حكام العرب. بنات أمة محمد تنتهك أعراضهم، حسبنا الله ونعم الوكيل. تنحر النساء والأطفال بالشوارع، ينحرون الشباب بالشوارع. شيعجوا الحرس الثوري أجا الدار. وينكم يا أهل القرى؟ يا قاعدين تخزنون الأسلحة، وينكم؟ أمن تبعتونا للسلاح؟ أمن شكون تستنون؟ تشوفون مجردات بالشوارع، تشوفون تتركون أعراضنا الأمن. لا متابعة سكوت، حرام عليكم. قتلى بالمئات والجرحى بالمئات، وما في كادر طبي. والله العظيم يا أطباء دير الزور راح تتحاسبون، أقسم بالله راح تتحاسبون. والله العظيم راح نعلقكم قبل ما صاروا أزلامه. أقسم بالله العظيم أسماءكم مسجلة والتاريخ سجل، والكل يشهد عليكم. حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، حسبي الله ونعم الوكيل عليكم يا حكام العرب. يا بالسم عليكم، ما بيكم نخوة ولا بيكم حمية ولا بيكم يقول لا واحد لا إله إلا الله محمد رسول الله. وأنتم يا مجاهدين الأمة.